السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده هنعمل مع بعض تورتيه حلوه صغيره كده على قدنا وبسيطه بمكونات سهله موجوده في كل بيت. بأربع بيضات بس هنعمل تورتيه حلوه. صاحبتي لقيتها بترن عليا وبتقول لي ايه، اعملي لي تورتيه كده حلوه واكبري بخاطرك كده وفرحيني وفرحي اخويا. انا عايزه اعمل يعني مفاجاه لاخويا بعيد ميلاده علشان هو مسافر وعايزه افرحه قبل ما يمشي، بس عايزاها حاجه تكون بسيطه. فقلت لها يلا بينا يلا بينا نشوف هنعمل ايه. يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. عندي بقى ايه يا بنات؟ عندي 4 بيضات، عندي 187 جرام دقيق، وعندي 6 جرام بيكنج باودر وذرة ملح، وعندي 26 جرام نشا، وعندي 36 جرام محسن. المحسن كنت حاطاه في الفريزر. عندي 75 جرام مية، والمية برضو حطاها في الفريزر فيها قطع تلج. تمام. وعندي كمان الفانيليا، فانيليا سايلة حطيت معلقة صغيرة، والفانيليا البودر حطيت 4 فانيليا بودر، ومعاها نقطة ريحة موز، ونص معلقة صغيرة خل. كل ده هيضيع الزفارة. حطيت كل المكونات اللي انت شفتيها كده على بعض، ونخلت الدقيق والنشا والبيكنج باودر، لان انا ما كنتش نخلته في الاول. بعد كده هبدا اضربهم كده بالمضرب ضربا كده مبرحا. يعني لو عندك عجان هياخد معاكي المقدار ده من 5 دقايق ل7 دقايق بالظبط، لكن بالمضرب انا فضلت اضرب فيه حوالي 10 دقايق، ممكن يزيد معايا يوصل ل 12 دقيقة. تمام. المقدار ده يا بنات افضل اضرب فيه كده لحد لما يتضاعف حجمه زي ما انت شايفه كده، ولونه يبقى فاتح خالص. المقدار ده هحطه، المفروض يتحط في صاج مقاس 40 في 30 لو هتستعملي عجان. لو هتستعملي مضرب كده زي حالاتي استعملي اللي هو الصاج اللي اقل منه. مقاسه حوالي 27 في 35 او 25 في 37 حاجة كده. انا قلت ايه؟ 27 في 37 او 25 في 37 حاجة كده يعني. بعد كده اخدت اللي هو الخليط اللي موجود على الايد بتاعة المضرب، وحطيتها في الصاج زي ما انت شفتي. وهاخد ورق الزبدة هقصه على قد الصاج بالظبط، وهفرده في الصاج كده. وبعد كده هنزل الخليط بتاعي وابدأ افرد الخليط في صاج اسويه كويس. الفرن بتاعي طبعا مسخناه من قبل. اول ما بدات اكون يعني اجهز المكونات بتاعتي، فتحت الفرن وسخنته على اعلى درجه حراره. الصاج بيدخل على اعلى درجه حراره وبيتحط في الرف اللي في النص، ما بيتعملش معامله الصواني او الحله بتاعه التورته. تمام. ما بياخدش معاكي وقت في الفرن، حوالي من 10 دقايق ل 15 دقيقه على حسب الحراره بتاعه الفرن بتاعك. هحط كمان في الفرن صينيه موجود فيها ميه. الصينيه دي لازمتها ايه يا بنات؟ لازمتها لان الصاج بتاعي ده مجلفن مش ألمونيوم، وكمان بتعملي زي ما كأن انتي مشغله مروحه جوه الفرن. اخد معايا الصاج بالظبط 15 دقيقه. اختبرته وطلعته. حطيت على الوش بتاعه كده ورقه زبده، ما كفتش معايا، حطيت ورق عادي، ورق الكراريس مش هيقول لا. غطيته كويس وسبته لحد لما يبرد مع نفسه. خلصت اللي ورايا، وبعد كده رجعت بقى اشوف انا هعمل ايه. هنعمل مع بعض الجناش الاقتصادي. الجناش الاقتصادي عباره عن ايه؟ دي شوكولاته حطيت عليها لبن سخن وشويه كريمه وشويه زيت. هحط لك المقادير المظبوطه بتاعه الجناش في صندوق الوصف او في اول تعليق مثبت مع المقادير بتاعه الاسبونج البيتي. تمام. هبدأ بقى اقلبهم مع بعض كويس لحد لما كل المكونات تمتزج مع بعض والشوكولاته كمان تدوب. هبدأ بقى دلوقتي اصفيهم. ما تقوليش ان هي يعني انا ضربتهم كويس ومش هيبقى فيها اي تكتلات، لا، هتشوفي دلوقتي التكتلات اللي هتظهر معايا لازم يتصفى. لما تحبي تعملي كده شغل يكون مظبوط لازم تعملي الحاجه ايه على اكمل وجه. صفيته وركنته عشان اشوف انا هعمل ايه. جبت معايا كده قلبين شوكولاته سيحتهم على حمام بخار وبعد كده حمام مائي، وبعد كده اول ما الشوكولاته ساحت معايا حطيتها في كيس حلواني وفتحته كده فتحه بسيطه، وهبدا بقى احطه كده في القوالب السيليكون اللي انت شايفاه عشان اكون معايا كلمه هابي بيرث داي. بعد ما احط الشوكولاته كده اديها خبطتين على المطبخ كده، وبعد كده ادخلها التلاجة تجمد معايا. اخد الاسبونج بتاعي كده. خلاص انا يعني سلكت الجوانب بالسكينه في الاول. دلوقتي هيبقى لو قلبته كده على وشه هيطلع معايا وهيبقى سهل ان هو ينزل من الصاج. شلت الطبقه اللي هي بتاعت شلت الطبقه اللي هي ورقه الزبده اللي انا كنت حطاها من تحت،
بعد كده رجعت عدلت السبونج تاني عشان اشيل الطبقه اللي هي من فوق. طبعا زي ما احنا اتفقنا مع بعض، الطبقه اللي من فوق دي فيها الزفاره بتاعه السبونج والزفاره بتاعه البيض، فبنشيلها وبنرميها. هبدا بقى اقطع معايا السبونج كده، هعمل معايا 3 طبقات حلوين. التورتيه اللي انا هعملها هتبقى مقاس 16، فهتعمل معايا 3 طبقات وهتبقى طبقات حلوه. يعني دي اول طبقه، هحط بقى هاخد المقاس بتاعها على الطبقه التانية. بص الطبقه بتاعتي حلوه ازاي، السبونج هش وخفيف، و يعني ما شاء الله الله اكبر، يعني الطبقه كانت حلوه وعاليه كده. الجزء اللي هو فضل معايا عملت منه الطبقه الثالثه زي ما انت شفتي كده. دلوقتي هعمل الكريمه. كل كوبايه كريمه ليها كوبايه لبن وربع كوبايه ربع كوبايه سكر ومعلقه كبيره بستري. هدوب السكر مع اللبن وبعد كده هنزل بالكريمه بتاعتي، وهحط الكريم باستري. انا نسيت الباستري كريم فرجعت حطيته بعد ما ضربت الكريمه شويه، وهزود شويه لبن. الكريمه دي اخدت معايا بالظبط كوبايه ونص. كوبايه ونص لبن بيكون متلج فيه قطع تلج، تمام. لو ما عندكيش لبن عادي ممكن تستعملي الميه عادي، بس تكون اهم حاجه تكون متلجه، منزلاها كده من الفريزر. في الجو الحار اللي احنا فيه المفروض ما كنتش استعملت كوبايه ونص لبن، كنت استعملت كوبايه وربع بس. الجو حار خالص، فالكريمه ممكن تسيح منك لو انت ما بتشتغليش بسرعه. خلاص هبدا بقى اجيب بقى القاعده بتاعتي، حطيتها على حله. انا ما عنديش قاعده دواره الصراحه، فالجيش بيقولك اتصرف، فانا عندي حله كده بستعملها وبحط عليها القاعده. وفضيت الكريمه بتاعتي في كيس حلواني، وكمان جهزت معايا الجناش وجهزت معايا صوص المانجا برضو حطيتهم في اكياس حلواني. الجزء بتاع اللي انا بحط الطبقات وبحط الكريمه في النص الصراحه ما اعرفش لقيت الكاميرا فاصله، فاعذروني معلش يا بنات وسامحوني. هبدا بقى اجلس التورتيه بتاعتي. لفيت التورتيه كلها بالكريمه. دي ابسط طريقه واحسن طريقه ممكن تجلسي بيها التورتيه، ان انت تلفي التورتيه كلها بكميه كريمه كتيره، وتبداي تجلسيها بالسكرابر زي ما انت شايفه. كل ما بلف بالسكرابر برجع اغسله وارجع الف تاني بالسكرابر حوالين التورتيه لحد لما الجوانب بتاعه التورتيه كده تتظبط معايا. دي اسهل طريقه، ما تخافيش. المنطقه اللي هتلاقيه فيها جزء يعني خفيف الكريمه خفيفه هتزودي عليها الكريمه وتبداي تشتغلي تاني. لفيت برضو التورتايه بالسكرابر اللي هو المشرشر في الجوانب كده. ظبطت برضو السطح بتاع التورتايه، حطيتها شويه شدت في التلاجة، ورجعت بقى حطيت الجناش جوه الكيس الحلواني، وهعمل الدربات معاكم زي ما انتم شايفين كده. بصي كل ما تمشي اضغطي بايدك على مسافات متساويه هتلاقي الدربات اتكونت معاكي وبقت شكلها حلو وظاهره معاكي جميله. قبل ما تدخلي التورتايه التلاجة يا ريت تنضفي القاعده بتاعتك او تنضفي البورد بتاعك، علشان خاطر بعد ما تفنش الشغل مش هتعرفي تنضفيها. جبت الكريمه بتاعتي اللي كانت فاضله معايا وحطيت القمع في الكيس ده، القمع بتاع البيتي فور يا بنات، ولفيت التورتيه كده من فوق. كنت نفسي ان انا احزم التورتيه من تحت بس الكريمه ما كفتش، ف قسمت التورتيه كده في النص، عملت لها روزيتات في النص، وهحط نص هيبقى فيه صوص المانجا، والنص التاني هيبقى فيه جناش شوكولاته. هي تورتيه بسيطه ما اخدتش حاجه، ما اخدتش شغل، وطلعه حلوه ورقيقه وبسم الله ما شاء الله. هي شكرتني عليها وعلى ان كمان السبونج طالع خفيف وهش وجميل خالص. حاجة بسيطة فرحت بها اخوها وانا كمان فرحتها وجبرت بخاطرها. اللهم اجعلنا يا رب ممن يجبرون الخواطر، اللهم امين يا رب العالمين. الانسانة دي فعلا فعلا بجد بجد، يعني مهما تطلب مني اي حاجة هعملها لها. اي حاجة بتطلبها سبحان الله اللهم يعني مش عارفة، يعني فيها حاجة كده غريبة. اي حاجة بتطلبها مني صراحة بعملها لها. الامور بتبقى متسهلة والحاجة بتطلع يعني حلوة احلى من كل مرة. سبحان الله سبحان الله بجد، يعني نيتها حلوة. كانت حماتي دايما تقولك ايه الحاجة دي اصلا قرف. قرف يعني ايه؟ يعني ايه يعني في ناس بتبقى الحاجة متسهلة لها، وفي ناس تانية لا الحاجة بتبقى متعقدة متعقدة متعقدة. فالإنسانة دي بالذات أنا بحب أعمل لها أي حاجة هي بتطلبها مني. سبحان الله، يعني الحاجة اللي بتطلبها
بتتسهل معاها وامورها بتمشي بيسر وبسهوله، وبتخلص معايا على طول ومبتاخدش وقت. التورتيه دي الصراحه ما اخدتش معايا وقت خالص، وطلعت في منتهى الجمال. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب العالمين. اهم حاجه ان انا الحمد لله قدرت ان انا اكبر بخاطرها، وان انا افرحها وافرح اخوها. كده بقى دي التورتيه بتاعتنا. حطيت كده كلمه هابي بيرث دي زي ما انتم شايفين. الاسم بتاع اخوها ما كانش هيكفي في التورتيه وما كانلوش مكان، فحطيت حته كريمه كده على البورد، وبعد كده حطيت الحروف بتاعت اسمه وكونتها على البورد من تحت. التورتيه حلوه ولذيذه سهله بسيطه. اعمليها بمكونات سهله موجوده عندك، يعني ما تكلفيش نفسك. ممكن تعمليها كريمه بس، بحاجات بسيطه موجوده في البيت. لو عجبك الفيديو متنسينيش في اللايك والشير وسبسكرايب. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.